أمام ارتفاع العدوى في دول الاتحاد الأوروبي، دعت المفوضية الأوروبية تطالب دول الاتحاد بتجنب إغلاق الحدود مع تفشي الوباء من جديد. هذا ما نقرأه في هذه المقالة. أعربت المفوضية الأوروبية اليوم الأحد عن قلقها بشأن قيود السفر الجديدة التي طبقتها العديد من الحكومات الأوروبية، ودعت إلى تطبيق تدابير مثل الحجر الصحي والاختبارات الإلزامية للمسافرين بدلا من إغلاق الحدود تماما لتجنب الاضطرابات. وفي رسالة مؤرخة بتاريخ 7 شهر أغسطس آب، تذكر المفوضية سفراء الدول الأعضاء بأنه بالنظر إلى التجارب في بداية الوباء، فإن التنسيق في هذا المجال ضروري لضمان الوضوح والقدرة على التنبؤ بالنسبة للمواطنين والشركات. وتضيف الرسالة أن الوضع الآن متقلب، حيث تشهد بعض الدول الأعضاء انخفاضا في أعداد الإصابات بالفيروس، بينما تشهد دول أخرى للأسف زيادة في الحالات. لقد رأينا أن بعض الدول الأعضاء قررت الإبقاء على قيود معينة أو إعادة فرضها على التحركات عبر الحدود، وأحيانا بطريقة غير منسقة إلى حد ما حسب تعبير الرسالة. ومن بين القيود المفروضة في الأيام الأخيرة، أوصت ألمانيا بعدم السفر إلى إسبانيا باستثناء جزر الكناري، وفعلت هولندا الشيء نفسه مع 10 مناطق أوروبية بما في ذلك مدريد وباريس وبروكسل. وتصر المفوضية على أن إغلاق الحدود والقيود المفروضة على السفر تسبب اضطرابات يجب تجنبها قدر الإمكان. وتقول الرسالة أنه على الرغم من أنه يتعين علينا التأكد من أن الاتحاد الأوروبي مستعد لاحتمال تفشي الوباء مجددا، إلا أنه يجب علينا في الوقت نفسه تجنب موجة ثانية من الإجراءات غير المنسقة، كما تؤكد الرسالة التي وقعها المديرون العامون للعدل والداخلية في المفوضية الأوروبية. وتدعو الرسالة إلى تجنب القيود والضوابط غير الفعالة، في حين تتحدث بدلا من ذلك عن إجراءات متناسبة ومنسقة وموضوعية تستند إلى أدلة علمية. وبالتالي بدلا من حظر السفر الكامل، تفضل بروكسل السماح بالحركة حتى لو اضطر المسافر لاحقا إلى الخضوع للحجر الصحي أو إجراء الاختبارات. وتضيف الرسالة أن القيود على حرية التنقل يجب أن تفرض فقط في ظروف استثنائية، عندما يكون من الواضح أنها ضرورية في ضوء المخاطر على الصحة العامة. وفيما يتعلق بالأساس العلمي لتبرير هذه الإجراءات، توصي المفوضية الأوروبية ليس فقط بالنظر في عدد الحالات الجديدة في الأسبوعين الماضيين لكل 100,000 نسمة، ولكن أيضا مراعاة استراتيجيات الاختبار التي تطبقها كل دولة، بما في ذلك عدد الحالات والاختبارات ومعدل الإيجابيات منها. وتطلب المفوضية أيضا أن يؤخذ التوزيع الإقليمي للحالات في الاعتبار، وأن تستمر الدول في السماح وتسهيل التنقل لأسباب مهنية أو عائلية ولتنقل البضائع. كل هذا سوف نراه بالتفصيل في هذا الفيديو الناطق La coopération plutôt que la division, voici l'appel lancé par la Commission européenne aux États membres. Dans une lettre adressée aux ambassadeurs des 27 pays de l'UE, l'institution s'est inquiétée des récentes restrictions de voyage instaurées par certains pays pour endiguer la propagation du Covid-19. La Lituanie, par exemple, a interdit l'accès à son territoire à certains ressortissants européens, notamment aux Espagnols et aux Bulgares. Idem pour le Danemark, qui autorise toutefois les entrées pour motifs valables. Mais plutôt qu'une interdiction de voyager, Bruxelles plaide pour des mesures coordonnées et proportionnées, comme la généralisation des tests PCR dans les aéroports et l'éventuelle mise en quatorzaine des voyageurs, comme le font aujourd'hui de nombreux pays.
L'Europe est l'un des continents les plus touchés par la pandémie de coronavirus, avec plus de 214 000 décès pour près de 3 400 000 cas. ارتفاع العدوى في دول الاتحاد الأوروبي دعت المفوضية الأوروبية تطالب دول الاتحاد بتجنب إغلاق الحدود مع تفشي الوباء من جديد. هذا ما نقرأه في هذه المقالة. أعربت المفوضية الأوروبية اليوم الأحد عن قلقها بشأن قيود السفر الجديدة التي طبقتها العديد من الحكومات الأوروبية، ودعت إلى تطبيق تدابير مثل الحجر الصحي والاختبارات الإلزامية للمسافرين بدلا من إغلاق الحدود تماما لتجنب الاضطرابات. وفي رسالة مؤرخة بتاريخ 7 من شهر أغسطس آب تذكر المفوضية سفراء الدول الأعضاء بأنه بالنظر إلى التجارب في بداية الوباء فإن التنسيق في هذا المجال ضروري لضمان الوضوح والقدرة على التنبؤ بالنسبة للمواطنين والشركات. وتضيف الرسالة أن الوضع الآن متقلب، حيث تشهد بعض الدول الأعضاء انخفاضا في أعداد الإصابات بالفيروس، بينما تشهد دول أخرى للأسف زيادة في الحالات. لقد رأينا أن بعض الدول الأعضاء قررت الإبقاء على قيود معينة أو إعادة فرضها على التحركات عبر الحدود، وأحيانا بطريقة غير منسقة إلى حد ما حسب تعبير الرسالة. ومن بين القيود المفروضة في الأيام الأخيرة أوصت ألمانيا بعدم السفر إلى إسبانيا باستثناء جزر الكناري، وفعلت هولندا الشيء نفسه مع 10 مناطق أوروبية بما في ذلك مدريد وباريس وبروكسل. وتصر المفوضية على أن إغلاق الحدود والقيود المفروضة على السفر تسبب اضطرابات يجب تجنبها قدر الإمكان. وتقول الرسالة أنه على الرغم من أنه يتعين علينا التأكد من أن الاتحاد الأوروبي مستعد لاحتمال تفشي الوباء مجددا، إلا أنه يجب علينا في الوقت نفسه تجنب موجة ثانية من الإجراءات غير المنسقة، كما تؤكد الرسالة التي وقعها المديرون العامون للعدل والداخلية في المفوضية الأوروبية. وتدعو الرسالة إلى تجنب القيود والضوابط غير الفعالة وتدعو الرسالة إلى تجنب القيود والضوابط غير الفعالة في حين تتحدث بدلا من ذلك عن إجراءات متناسبة ومنسقة وموضوعية La coopération plutôt que la division, voici l'appel lancé par la Commission européenne aux États membres. Dans une lettre adressée aux ambassadeurs des 27 pays de l'UE, l'institution s'est inquiétée des récentes restrictions de voyage instaurées par certains pays pour endiguer la propagation du Covid-19. La Lituanie, par exemple, a interdit l'accès à son territoire à certains ressortissants européens, notamment aux Espagnols et aux Bulgares. Idem pour le Danemark, qui autorise toutefois les entrées pour motifs valables. Mais plutôt qu'une interdiction de voyager, Bruxelles plaide pour des mesures coordonnées et proportionnées, comme la généralisation des tests PCR dans les aéroports et l'éventuelle mise en quatorzaine des voyageurs, comme le font aujourd'hui de nombreux pays. L'Europe est l'un des continents les plus touchés par la pandémie de coronavirus, avec plus de 214 000 décès pour près de 3 400 000 cas.